السلام عليكم. فيديو جديد من الفيديوز بتاعتنا النهارده. يمكن بقالنا كتير ما طلعناش، بس تعقيبا على الفيديو اللي نزل من كام يوم كنت بسأل الجي ام بتاعنا ايه الحاجات اللي بتخلي شركات تنجح عن غيرها. طبعا اولا واخيرا توفيق ربنا سبحانه وتعالى. كان في عاملين اساسيين: استراتيجيه كويسه الشركه حطاها، المانجمنت حطاها، وفريق عمل هايل ينفذ الاستراتيجيه دي. طبعا من غير الاثنين ما ينفعش شركات تنجح، ولا استراتيجيه كويسه بس من غير تيم في ماتش ولا ايه، ولا تيم كويس من غير استراتيجيه. طيب ايه اللي المفروض يحصل؟ المفروض ان الشركات حاليا تبدا تخلي الاستراتيجيات بتاعتها متماشيه مع السوق، ان التيمز او زي ما بنقول اذواق الناس بتتغير اللي هم الكاستمرز، كمان الصفات بتاع الناس اللي بتخش الماركت بتتغير. على سبيل المثال جين زي من اكتر الناس النولجبل، عندهم باور اوف نولج هايل جدا، بس احنا الجيل القديم والجيل الاقدم بيشتكي منهم ان هم ما عندهمش ستابيليتي، مش بيؤمنوا بالكوربريت لايف، حته الورك بليس بالنسبه لهم حاجه ياكي. ف حاجه زي كده لازم المانجمنت تخلي بالها منها. اللي انت بتتعامل مع تيمز جديده، وسبيشالي التيمز اللي جايه عليك هتبقى معظمها الفتره الجايه من جين زي، لازم تغير استراتيجيتك في اداره الشركه. مش بتكلم على الاستراتيجيه الخارجيه، انما اداره الشركه نفسها او البيبل مانجمنت. حته الفلكسبيليتي ما بقتش اوبشن زي زمان، او ما بقتش بنفيت. فلكسبيليتي للاسف هتبقى حاجه اماست. طيب البنفيتس اللي انت بتديها لهم مش بس الكاش هم اللي بيبصوا عليه. الشباب دي بتزهق بسرعه لو انت مش بتعلمهم كل يوم، ولو مفيش كل يوم جديد ومفيش كارير ادفانسمنت برضه هيمشوا. فراي حته الكارير ديفلوبمنت والكارير ادفانسمنت، معظمهم عايزين يترقوا بسرعه، عايزين ياخدوا تايتلز بسرعه. ما بنقولش اللي انت ترقيهم على طول، انما يبقى في كارير ادفانسمنت ويبقى في اضافه ليهم. اخر حاجه كمان هي ان الناس دي تبدا تسمع لهم. هم بيحبوا جدا اللي يسمع لهم، مش بيحبوا ان هو انت عشان اقدم مننا انت نوت اول بيرسون واحنا اللي ما نعرفش. كل ما انت هتشاركهم وتسمع منهم هيبقى في اضافه. فريكاب سريع للفيديو: لازم اللي انت تغير الاستراتيجيه بتاعت مانجنج التيم بتاعك. زي ما قلنا الفلكسبيليتي از نوت ان اوبشن. تاني حاجه الكارير ادفانسمنت. تالت حاجه اللي انت تسمع منهم. ده بالنسبه للتيم مانجمنت سبيشالي في حته جين زي. اشوفكم على خير.